بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في القناه ديالي في دوا شانيل. اليوم لقيتوني غادي نمشي نشوف كاين جاني الكتالوج، كاين دي برومو ديال لي زافير سكولير وانا كيعجبني لي برومو، ما نكذبش عليكم. حنا راه دايرين موان 60% موان 50%. غادي نمشي نضرب دوره في سونتر لوكلير وناخذ لي زافير سكولير ونوريكم الاثمنه، واللي كدير بحالي يعني حتى هي دير ليا كومونتير. صراحه فاش تاخدي الحاجه موان شير سي ميو. هي لوكلير كيديروا زعما واحد لي برومو غزالين واعرين، يعني راه كيطيحوا لك عود ما تخلصي داك 180 اورو كتخلصي غير 120 اورو 100 اورو، وماشي سور لا كارت، يعني ايميديا 50% ايميديا. المهم انا غادي نمشي، يلا نديكم معايا نضربوا دويره ونشوفوا لي بري ونوريكم الكاتالوج ونوريكم كلشي. الي ونيفا. كما كتشوفوا انا هنايا صراحه ما خلاونيش نصور، لان انا كنطلب ديما لوتوريزاسيون ديال لي ماغازان، قال لك نو جي با لو دروا. المهم انا نصور لكم غير كتشوفوا الكاتالوج. هانتوما في الدار غادي نوريكم كلشي داكشي اللي خديت وصافي. كما قلت لكم ما بغاوش، سي دوماج لحقاش دات ماغازان كيبغيو، ولكن لوكلير شويه كيكونوا معكسين، ما عنديش الحق نصور، ما صورتش داكشي ديالهم، ولكن نتوما كتشوفوا معايا مورايا نغشهم شويه. ها نتوما دايرين واحد لي برومو زوينين. انا غنوريهم لكم في الكاتالوج فاش ندخل الدار، نوريكم في الكاتالوج ونوريكم الحوايج اللي خديتهم برومو بالتيكي بالاثمنه بكل شيء. ايوا ما كتبش، ما كاينش مشكل. ليسونسيال المهم انا درت لي عليا، هذا هو لو بليز امبورطون. كتشوفوا هانتوما مورايا انا كنوريكم كوميم. ايوا صافي غنحبس قبل ما يجيو ليا، يلا حتى نتلاقاو في الدار ان شاء الله. كما كتشوفوا البنات ها انا رجعت للدار، غادي نوريكم طبله. ها هما لي زافير سكولير هنايا ديال ولادي بثلاثه، ولدي الكبير اللي في الكوليج وولادي جوج تويمين غيدخلوا للسي او 2. ولا انا غنبدا معكم من لي بري. هادوك هاد لي كاي خديتهم كما كتشوفوا معايا ديال 86 باج 24 32. هادو كاينين ثلاثه خديتهم، هادو ب6 الاورو ناقص 50%، يعني خديتهم ب 3 اورو، خديت جوج باكيات. فوالا هادو لي فاي سامبل خديتهم 1 اورو 25، حتى هما كانوا مغلينهم ونقصوا منهم. هادو لي فاي دوبل سي باغاي. هنايا كما كتشوفوا معايا خديت هادو ما غاليينش حتى هما موان 25%. ها هما هنايا نوريهم لكم في الكاتالوج، خديتهم ب 1 اورو 09. هنايا لي ستيلو باغي خديتهم 1.87. ها هما في الكاتالوج هادو فوالا. هنايا هادو مسطرات صراحه خديتهم 98 سنتيم كما شفتوا، ما غاليينش، هما راه كاينين في الكاتالوج. هادو هما لي برودوي اللي خديت في الكاتالوج. هنايا لي كلاسور، هاد لو كلاسور هذا هو اللي غالي كيدير 3.50 اورو، سينو لي زوتر كلاسور كيديروا غير 2 اورو 60 سنتيم. خديت 4 واحد للدراري ديالي الصغار وداك 3 لولدي اللي في الكوليج. فوالا هاد لاكول خديت 2 الباكيات صراحه، هادو سافولكو كيديروا 3.04 او ليو دو 5 اورو، يعني موان 25% ولا 30% ان بوبري. فوالا هاد نوريكم هاد لي في هادو 60 سنتيم حتى هما موان 25%. هادو لي بابي مليمتري. الناس اللي ما كيعرفوش لي بابي مليمتري انا اول مره غادي نشري. هانتوما شوفوا كي كيكونوا دايرين اورانج فيهم الكارو. اول مره كنت غنشري بغيت نهبل، ما عرفتش، يعني كنت غادا وكنسول الناس في لي غيو، ما عرفتش، لان صراحه الكوليج ما ساهلش، كيطلبوا شي حوايج وعمرك ما شتيهم. هادو لي بابي مليمتري هما هكا دايرين، وكيطلبوا لك لي في بابيا ديسيني كولور. ها هما هكا دايرين. شنو اخر كيطلبوا؟ واحد البابي كالك. ها هو هاد لو بابي كالك سي باغي، انا نحلو لكم تشوفوا تيكون شفاف، شفتوا هكا كيبين بحال الورق، بحال بابي كويسون، ولا غير اللي بنادم يقطع بابي كويسون يديروا ويعطي لهم. المهم هو هذا، انا راه كيعجبني الضحك. هادو باغي
حتى هادو برومو. لا هادو ماشي برومو، هادي شيتهم لولدي الكبير، راكي عارفين الكوليج كيبغيو يبانوا بالحاجه زوينه، ما سون فوت هما دي برومو ولا با شير ولا ماشي شير. فوالا خديته بوغ مون فيس. بالنسبه هنا هاد لي زانتركالير خديتهم 70 سنتيم. شوف ما غاليينش صراحه، سافو الكو وصحاحين مزيانين. خديت 3. هاد لي سيزو خديتهم صراحه غاليين، ما لقيتش شي حاجه لي برومو ولا مهم، خديتهم شي 2 اورو 25 الواحد، خديت 3. هاد لي زاجوندا غنوريهم لكم، دايرينهم هنايا. اوب فوالا لي زاجوندا موان 25% سور لا كارت. هادو باغ كونطخ سور لا كارت ماشي ايميديا. انا خديتهم ب2 اورو 53. هما راه كيديروا 2.95 بيي في لاكاس مي يا ربي اتون 2.21 مي كتخلصي يعني غير 2 اورو 21. صافو الكو خديت 3. هانتوما كتشوفوا خديت هذا النوع هذا، خديت هادي وهادي، وهادو لي كريون افاسابل ديال لاردواز. خديتهم شي انورو شي حاجه ما عقلتش. المهم هادشي اللي كاين. هادو عاوتاني ما غاليينش، هما راه دايرينهم برومو غادي نوريكم. المهم هذه خديتها بشي 76 سنتيم. المهم ما فايتاش، ما وصلش ل 80 سنتيم كما كتشوفوا معايا. غادي نوريكم عاوتاني. هادو خديتهم باغاي كاينين 25% سور لا كارت. هاد لي بوشيت انا نعطيكم لو بري اكزاكتومون باش خديتهم. لي بوشيت خديتهم 1 اورو 0.5. هادو خديت 3 كما كتشوفوا معايا، خديت 3. هادو هي 25% سور لا كارت ماشي ايميديا. فوالا هنايا هادشي اللي يعني كاين. هادو عاوتاني ما خديتهمش غاليين. هادو هاد لي فاتخ نوريكم. هادو خديتهم 60 سنتيم لان الكبيره ديالهم كدير 94 سنتيم. عاوتاني باغاي سور لا كارت كاينه عندك 25%. وهادو لي فاتخ حتى هما خديتهم 1.31 هانتوما كتشوفوا موان 25% ايميديا باغ كونطخ. وخديت هادو لولدي الكبير، هادو ديال الحديد كتكون زوينه الصراحه، خديتها ب 1.50. ها هي حتى هي 25% ايميديا. صافي هادشي اللي كاين، ما نسيت حتى شي حاجه. هاد لو كاي هذا اللي با شير، هذا شي 60 سنتيم 70 سنتيم يعني صراحه زوين. ها المهم هادشي اللي كاين. درت دي بون زافير. هادي خديتها ب 60 سنتيم. هاد لي بانسو هادو ديال التلوين كيحتاجوهم، كيقول لك لو نيميرو 10 هما هادو، يعني بالناس اللي عندهم دراري في الكوليج هذا هو لو نيميرو 10. هادو خلاص راه ما غاليينش. هاد لي كريون راه فيهم بزاف اش بي، هادو ما اش بي كيطلبوهم اكثريه. صافي خلاص قلت لكم هذه 3.05 وصافي. هنايا هادشي هذا اللي هادو لي كومبا خديتهم غاليين، ما لقيتش هادوك اللي كانوا برومو سالاو سي بور سا. المهم كنتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم وكنتمنى تكونوا استفدتوا، واللي بحالي كدير لي برومو وكتقلب على لي برومو دير لي ان كومونتير سا في بليزير. وكنتمنى تشاركوا في القناه ديالي فضلا وليس امرا، والفيديو قادم ان شاء الله. شكرا باي.